الف الف مبروك فوزنا على نادي لايبزيك الالماني بنتيجة 1-0، وكانت نتيجة غير مرضية واحنا ما راضين عليها، لان متعودين نفوز كلها 4 5 مرات 3، مو شرط يعني، بس احنا متعودين ما نفوز هيك يعني نتائج 1-0، وخاصة دوري الابطال، دوري الابطال اللي احنا ملوك اوروبا. بس عجبني تألق لونين اللي عوضنا عن كورتوا وخلانا ما نحتاج كيبا، وكان هدف ابراهيم دياز كلش حلو، بس المشكلة انصاب وان شاء الله يتعافى ويرجع لنا بسلامه. بقت بس مشكلة الهدف اللي قلته مو offside. بويا والله مو offside، هذا الهدف يعتبر خطا على اللاعب اللي واقف خلف لونين، اللي ضايق لونين، كان بال offside هذا اللاعب وشارك بالهدف باعتباره سوى عاقل الحارس. اولا مخالفة لان سوى عاقل الحارس، ثانيا شارك بالهدف يعتبر offside، فلذلك الحكم دقها offside. كل شخص يشارك بالهدف حتى لو ما لمس الكره هو شارك باعاقه الحارس، يعني شنو؟ شارك بالهدف.